الرحيم. نهاية المباراة، فريق الوداد أمام فريق الدفاع الحسني الجديد. إخوان، دعمونا ب like، اشتراك، شي commentaire زوين. عطيني الراي ديالك اخويا الودادي، انا بغيت نسمعك، نشوف الراي ديالك، وبقاو معايا حتى الاخر، لانه اقسم لكم بالله الاخوان الى ضرني خاطري الحالة اللي وصلت ليها الوداد، اقسم لكم بالله الاخوان. المهم ركزوا معايا الاخوان حتى الاخر، الله يرحم الوالدين، وبارطاجيو. المهم الوداد كانت غادا مزيان في بداية الموسم، بعد موسم اول كارثي، لا في تدبير الامور لا في كل شيء. يعني الرئيس خدا تجربه الموسم الاول وشاف على عينيه. الموسم الثاني توسمنا خير، ولو انه بن هاشم كان غير ماشي ما صالحش، ليس برجل المرحله، ولكن دعمناه تقنا، دعمناه تقنا، تاق فيه الرئيس ومشى. تمينا غاديين، النتائج كانوا مزيانين، كنا تبدينا كنكونوا فريق، كان خصهم بعض التدعيمات، خصنا شي ظهير ايمن، ظهير ايسر يكونوا مزيانين valables، وتزيد شي جناح مزيان، وتزيد شي راس حربه. صافي هادشي اللي كان خاصك، وترجع لنا هذاك الحسوني، ترجعو، رجع اللهم الحسوني. اش مشى دار سعادة الرئيس؟ مشى باع كاع دوك اللي مزيانين، صيفط اعاره الزمراوي ومعاد انزو. ايوا واش بقيتي؟ الله الكريم، بقى عندنا مرابط وبقى عندنا نعم سيدي زياش. حنا الوداد ولات خدامه غير بال buzz، ولا كيقلب لنا على دوك صحاب ال buzz، ها فلان جبناه، ها فلان جبناه. دزنا للمدرب اللي بقينا كنلغطو شي شهر وحنا كنلغطو، عاد هو افتقصانا وسالا وقضى الغرض، عاد قال له حيد. شنو مشى جاب؟ مشى جاب كارتيرون وخرج ديك الاشاعة ديال عموتة. عموتة علاش ما بغاش يجيبو؟ لان عموتة impossible. انا كنعرف عموتة شخصيا، كشخص ماشي شخصيا، كشخص. عموتة impossible يقبل بالتخربيق، impossible تدخل فيه والله ما تحلم بها بالله، لان عموتة انسان professionnel. هذه شهادة حق غادي نشهدها في هذا السيد. هو ما كانش غيجي غيدير لنا واحد العصا سحريه، واحد النجاح، بالعكس كان غيزمط لك عباد الله، كان غيزمطهم. ما كاين غير l'entraînement. دابا اش كاين في l'entraînement؟ كنمشي فين ما كندخل القناة ديال الوداد كنلقى لي فيديو، كنلقى محتفلين بعيد ميلاد ديال شي لاعب. راه ما يمكنش الاخوان، راه impossible الاخوان فريق ينجح بهذه الطريقة هذه. راه مقومات النجاح راه كتبدا من بداية الموسم، وللاسف كانت عندنا مقومات ديال النجاح بدات من ال départ، ولكن الرئيس هو اللي هرسنا. الرئيس مشى بدا كيخربق، بدا كيعلم. كان عندك كايسوس مايلولا، فعاود تمشي تكونفيرمي تجيب داك تخليه، هذاك العويزي مايلولا واعر. لورش كان عندك تا هو مزيان تخليه. اش بغيتي بشي بانيكوا عباد الله؟ اش بغيتي بهذاك بانيكوا؟ دخلنا عليكم بالله الاخوان شي داك معاذ اونزو، اقسم لكم برب الكعبة لا هو لز والله تا كويري على داك بانيكوا، تا داك الشجرة ما كيدريب ليها. ترى داك الدوري البوليفي ترى اللعابه ديالهم كيبقاو واقفين. انا شفت الفيديو كيبقاو واقفين والله ما شي فاكا اللي فيه شوية ديال الضوء، اما الاخر الزرق صاحبي ما يمكنش. واش نقول لكم الاخوان، راه القيمة السوقية ديال الدفاع الحسني الجديدي راه ما يمكنش. راه شي الوداد شي دابا هذا الموسم هذا راه غتكملوا، ما تبقى تقول لي شوف بلا ما يجي شي واحد يقول كل الدعم. اخوان هادو راه ماشي ديال الدعم، باش نقول لكم اللي كاين. حنا كنبغيو الوداد، حنا غنتفرجوا في الوداد، ولكن هاد الناس راه اش غدعم؟ حتى الناس هازه يديها كاع ما مسوقينش. عندك ظاهر بحال مفيد وداك الخالي الاخوان، حتى داك ما عرفت شكون اللي قال لهم جيبوا هذاك خالي. انا ما فهمتش هذاك نبيل ما كيقدش يزيد الاخوان، والله ما كيقد يزيد. راه ما يمكنش الوداد تسير بهذه الطريقة الاخوان، راه ما يمكنش اصاحبي والله. الاخوان ما مسروطه ليا الان. حتى كيفاش اصاحبي داك الجمهور حشومه، اقسم لكم برب الكعبة لا حشومه. ضحكوا فينا اللي سوا واللي ما يسواش اصاحبي. الوداد كانت همه وشان تشد هاد ايتمنى. الناصيري مسكين خلى ليه 10 المليار ديال كاس العالم، ها هو فر فيها دابا. سير غتمشي غتقول ليه، غيقول لك جبت فلان وجبت فلان، بقى هيك يجيب هيك يجيب، ما على كاين لا ميزان لا قراءة لا والو، جيب فلان. عاوط الوداد تسير بعقلانيه، تمشي على حسب الميزانية اللي عندي، وديك الفلوس اللي بقات نزيد نطور بها النادي. سير جيب فلان، جيب فرتلان، جيب حدنا عندنا حقا les charges عندنا هادي. ايوا الوداد ضاعت. المهم الاخوان ما تنساوش دعمونا ب like واشتراك وشي commentaire زوين، وتحياتي لجميع الوداديين. وشوف ما تضركمش ديك هضره د هركاوه، هذوك هي العذاب اللي دوزنا عليهم هاد 10 سنين، دابا راه تيخرجوه. لنا عوده وتحياتي وديما وداد، ولا عزاء للحاقدين.